انت قصدك تنبسطي، الضحك مش رح تفارق وجهي. اه بس بدي الصاله كبيره عشان صحباتي كتار. اجيبي صحباتك ويتفرجوا بس. آه. اي والله يغاروا منك. عزمتهم كلهم واحدة واحدة وما خليتش ولا صاحب عندي. كلهم يعزموا بنياتهم وكيانينهم، مين ما بدك يعزمي. اي لو بدك الرئيس يعزمي كمان يجي يتفرج على العرس. بس اي خلص خجلتني، عملت لك اشي والله ما حدا سواه قبلي. والله شوف الاشي ببين بالعين. ولا عبالي الله يسعدك. اي والله لابسطك ان شاء الله. طول ما انت ما عندك انا معي مع بعض رح نضل عبالي. دور اللي يدورك الهي يا عم فتح تصيح خيال زلمين. سويت معه سحرته يا ساحر. الله يوفقك. قتلت اللي قطيبي قتلتها لسه بعز جباب. قتلت اللي ايش سويت معه؟ الله يوفقك. حطمت احلامي حطمت امالي. يا بنيتي الله يهديكي، صار لنا ساعه مش فاهمين شو موضوعك. الله يهديكي انا نفهم شو القصه. اهدي شويه فهمينا شو الموضوع. تفضلي. انا يا سيدي القاضي كنا ماشيين على خطيبي، كنا نطلع الدرج، هذا السلام يبلش يدمن ويعمل سحر ويعمل مش عوزات، ما فيش الدنيا على خطيبي وقع ومات على الارض. قتل لي خطيبي الله لو وفى الله يصف عمره. في منه الحكي هذا يا حاج؟ يا سيادة القاضي انت شايفني انا زلمة كبير ونظرة على قد ومعي غحشة. والله يا ابني الله يشفيني ويشفي كل مريض. والله يا سيادة القاضي ماني قاصر، والله العظيم ماني قاصر، ده كمعت رجلي في الجوع. والله ماني قاصر، مش شايفه ولا قصده ولا مستهدف. طرطشت شوية مي وصارت تغلط علي وتسب علي وترحم علي. انفعل خطيبها معي وين طح فيه ضرب ورماني على الأرض. حاولت أقوم حاولت أقوم يا سيدي أدافع عن حالي، بس رحت بالله ما ساعدك حتى أوقف. لما ما قدرتش أقوم رفعت إيدي للسما والسيارة، هذا خطيب ورجاني قوته فيي. في يا رب ورجيني قوتك فيه وحسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. بس يا عمي بس شوف يا ابني هقول لك، غار حبيبك عليكي وضربه لهالحج المسكين وشرشحه، والحج غار عليه حبيبه فضرب خطيبك. فيا بنيتي كل حبيب بغار على حبيب. غار على حبيب. إذا دعتك قدرتك على ظلم الآخرين فتذكر
على يدك.